اللي مش هيجرب الكشري المصري النهاردة بالطريقة العظمة دي فايته كتير قوي قوي وهيكون خسران كتير برضو. السلام عليكم، ازيكم؟ النهاردة فيديو جديد ووصفة جديدة، ولأول مرة على صفحتي هعمل كشري المصري الحلة الواحدة. عملته معاكم كتير قوي بس بالطريقة التقليدية التانية. لا، النهاردة انا بقولك من احسن وافضل الطرق اللي عملتها. لايك وشير كتير. واول خطوة ببتديها في الحلة الواحدة، بحضر كوباية من العدس بجبة وبنقعها في كوبايتين مية مغلية لمدة ساعة. تمام كده. بغطي عليها وبسيبها لمدة ساعة لحد ما تبرد تماما. بعد ساعة هتلاقوا حجمه تضاعف بالشكل ده. هنصفيه ونسيبه على جنب دلوقتي. بعد كده بحضر كمية البصل اللي انت عايزاها وبتقطعيها جوليان او جوانح بالشكل ده، وتنزلي عليهم بمعلقتين كبار من الدقيق وتقلبيهم كويس قوي. ركزي معايا في كل التفاصيل لان ابسط التكات هنا بتفرق. اول حاجة بحضر الحلة اللي هشتغل فيها النهاردة، وهنزل فيها بكوباية زيت محترمة، وما تستكتريش الزيت لان الزيت ده مكمل معانا لاخر الفيديو. هنزل بالبصلة بتاعتي واقلبها واستمر في التقليب وافضل احمرها لحد ما تاخد اللون الجبار الذهبي ده. هو ده اللون اللي كلنا بنحبه في المطاعم، هنعمله النهاردة في البيت. بعد كده بطلعه بقى على مناديل مطبخ وبصفي الزيت بتاعي وبرجع للحلة تاني. بنزل بقى بشوية من الزيت وبحضر كوباية من الشعرية وبحمرها كويس قوي، وبكون غاسلة كوبايتين من الرز المصري ومصفياهم بالشكل ده، وبقلب بقى الرز مع الشعرية اللي واخدة اللون الجميل ده. بعد كده بنزل بالعدس بتاعي اللي انا صفيته، وبرضو اي حاجة بنزلها بقلب كويس قوي. بعد كده بقى هنزل بالمكرونة اللي انت تفضليها، بس انا النهاردة نزلت بالمكرونة الصغيرة، والمكرونة الاسباجيتي هنشوف هنعمل فيها ايه دلوقتي، لان ما ينفعش كشري مصري من غير مكرونة اسباجيتي. هنزل بمعلقة كبيرة من الملح ومعلقة صغيرة من الفلفل الاسود والكمون والكزبرة. هنا الكمون والكزبرة والفلفل والملح مكمل معانا لاخر برضو الفيديو، لان التوابل دي عفوا بتحب الكشري المصري قوي، والكشري المصري برضو بيحبها قوي. عاوزه اقول لكم ان دي اكلة يعني ال100 مليون، محدش ما بيحبهاش بجد. بعد كده بقى هنزل ب4 كوبايات من المية لحد ما اغطي كمية المية بتاعتنا بالشكل ده، بقلبهم بقى كويس قوي وبغطيهم وبسيبهم على نار عالية لحد ما يتشربوا تماما. وبعد لما يتشربوا هنفتح بقى عليهم ويلا بقى نقلبهم ونشوف الفلفلة. طيب يا أسماء، ممكن العدس ما يستويش، ممكن المكرونة ما تستويش، طيب ممكن الحاجة تكون نص سوا. انسي كل الأسئلة والكلام ده. الطريقة دي هتوفر لك وقتك وهتوفر لك الحلل الكتير قوي وهتوفر لك مجهودك كمان. شايفين السوى المظبوط والفلفلة؟ هوطي بقى عليه واسيبه 20 دقيقة يتلدنوا كده مع بعض. بعد كده غليت مية ونزلت فيها بمعلقة من الملح فقط لا غير، وهنزل بقى فيها بنص كيس من المكرونة سباكيتي او على عدد افراد اسرتك براحتك خالص، وهسيبها تتسلق 8 دقايق زي اي مكرونة عادية جدا. وبعد لما تتسلق بصفيها وبنزل عليها من معلقتين الزيت بتاع البصل وبقلبها كده. يلا بقى نيجي للصلصة بتاعتنا. بحضر حلة وبنزل فيها ب3 4 معالق من زيت البصل اللي احنا صفيناه، وبنزل بقى ب10 فصوص توم مهروسين بالشكل ده. بقلبهم كويس قوي لحد لما يتبلوا معايا، مش بياخدوا لون ولا حاجة، لا. بعد لما يتبلوا كده معايا بنزل بقى بنص كوباية من الخل اطفيها اسمها كده، وشم الريحة، وانزلي بقى عليهم بكيلو طماطم معصورين كويس قوي ومتصفيين. وهتنزلي بقى بمعلقة صغيرة من الملح ونص معلقة صغيرة من السكر ومعلقة صغيرة من الفلفل والكمون والكزبرة زي ما انا قلت لكم. طبعا السكر هنا علشان يعادل حموضة الطماطم وما تعملش مشاكل ولا حاجة. هنقلبهم كويس قوي بقى ونغطيهم ونسيبهم يتسبكوا براحتهم. واخيرا وليس اخرا هنعمل الدقة بتاع الكشري المصري. هنزل باخر شوية من الزيت معانا
في طاسة كده، وهنزل بفصين توم بقى كده مهروسين. وبعد كده مش بلونهم ولا حاجة، لا ده مسافة ما ينزلوا في الزيت واقلبهم انزل عليهم بكوباية كبيرة من الخل، وافضل اقلب وهم لسه على النار. بعد كده بنزل بكوباية قدامها كبيرة من المية، وبرضو بنزل بالملح والفلفل والكمون والكزبرة، وهنسيبهم لحد ما يغلوا غلوة واحدة فقط. هنشوف الوقت الغلوة دي هوريها لكم، وهنقفل على طول النار، وبكده نكون عملنا احلى دقة. انا هنا بقى مش بنحب الشطة، ما عنديش حد هنا في البيت بيحب الشطة، فهقولك هتعملي. هتاخدي من الصلصة بتاعتنا كوباية كبيرة، وتنزلي عليها بقرنين شطة سبايسي مطحونين، وشوية من الشطة المجففة، وملح وفلفل وكمون برضو، وتاخد غلوة زي ما الدقة اخدت غلوة كده، وتطفي عليها. هي دي الشطة بتاعتنا. يلا بقى نغرفه. شايفين الفلفلة عاملة ازاي؟ مفلفل جدا، وكان رائع وجبار. اتمنى ان انتوا تجربوه بطريقتي. وبكده الفيديو بتاعنا يكون انتهى. يا رب يكون الفيديو عجبكم، وان شاء الله هتجربوه هيعجبكم بطريقتي. شايفين البصل كريسبي جدا ولونه فاتح وجميل، وده الصلصة بتاعتنا والدقة. وكان احلى طبق كشري ممكن تاكليه من ايديكي بجد بطريقة الحلة الواحدة. وفي نهاية الفيديو بعتذر عن صوتي لاني تعبان شوية. باي باي.